اللهم لك أسلمنا وعليك توكلنا وبك آمنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم لك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله علانية وسره فحق أنت أن تعبد وحق أنت أن تحمد وأنت على كل شيء قدير اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول اللهم لك الحمد بجميع المحامد كلها اللهم لك الحمد كما حمدت نفسك اللهم لك الحمد أكمله ولك الثناء أجمله ولك القول أبلغه ولك العلم أحكمه ولك السلطان أقومه ولك الجلال أعظمه الحمد لله الحمد لله كثيرا طيبا مباركا الحمد لله الذي لا يرجى إلا فضله ولا رازق غيره الحمد لله الذي لا يرجى إلا فضله ولا رازق غيره اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد في السراء والضراء ولك الحمد في النعماء واللأواء ولك الحمد في الشدة والرخاء لك الحمد على حلمك بعد علمك ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك ولك الحمد على كل حال الحمد لله في الأولى والآخرة الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره والحمد لله الذي لا يخيب من دعاه ولا يقطع رجاء من رجاه الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه وسبحان الله عدد ما خلق وسبحان الله ملء ما خلق
وسبحان الله عدد ما في السماوات والأرض. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه. سبحان الله عدد كل شيء. سبحان الله ملء كل شيء. سبحان من في السماء عرشه، وفي الأرض سلطانه، وفي البحر سبيله، وفي الجنة ثوابه، وفي النار عقابه. سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سبحان من تسبح له السماوات بأفلاكها، والنجوم بأبراجها، والأرض بسهولها وفجاجها، والبحار بأحيائها وأمواجها، والجبال بأوتادها، والأشجار بثمارها، والسباع في فلواتها. يا من تسبح له الذرات على صغرها، والمجرات على كبرها. يا من تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. يا من خلق فسوى، وقدر فهدى. يا من لا يرجى إلا فضله، ولا يسأل إلا عفوه. سألناك يا الله تذللا، فأعطنا يا الله تفضلا، واستجب لنا تكرما. يا حي يا قيوم، يا من نواصي العباد، يا من نواصي العباد بيديك، وأمورهم ترجع إليك. اللهم أبطل كل سحر في أجسادنا. اللهم أبطل كل سحر في أجسادنا. اللهم أبطل كل سحر في أجسادنا. اللهم أبطل كل عقدة في أجسادنا. اللهم قطعها تقطيعا. اللهم قطعها تقطيعا. وقطعناهم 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 ومزقناهم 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 كل ممزق. اللهم مزق كل عقدة في هذا الجسد. اللهم قطعهم تقطيعا، ومزقهم تمزيقا. الله
اللهم دمر كل عقدة تفرعت منها العقد، تفرعت منها العقد، تفرعت منها العقد. اللهم دمر كل وتد في هذا الجسد، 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 اللهم دمر كل وتد في هذا الجسد صنعه الساحر، اللهم دمره تدميرا وبطل ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. أمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نحتجب، عائذ بالله من الأبالسة، ومن شر كل معلن أو مسر، ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن بالنهار، ومن شر ما يخرج بالنهار ويكمن بالليل، ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر شياطين الإنس والجن، ومن شر كل دابة رب آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة، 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 لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة،
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا
فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب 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 يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين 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 فاعتبروا يا أولي الأبصار. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا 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 لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم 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 وقذف في قلوبهم الرعب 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 فريقا تقتلون فريقا تقتلون فريقا تقتلون فريقا تقتلون فريقا تقتلون وتأسرون فريقا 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 فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء
كمثل العنكبوت اتخذت بيتا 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 وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون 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 بسم الله الرحمن الرحيم ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك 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 يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل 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 إلى مضاجعهم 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 وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكونوا
أينما تكونوا أينما تكونوا أينما تكونوا يدرككم الموت يدرككم الموت يدرككم الموت يدرككم الموت يدرككم الموت يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة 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 بسم الله الرحمن الرحيم وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة صيحة واحدة ما لها من فواق بسم الله الرحمن الرحيم إذ جاءوكم من فوقكم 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 ومن أسفل منكم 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 وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا بسم الله الرحمن الرحيم يوم يغشاهم العذاب من فوقهم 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 يغشاهم العذاب يغشاهم العذاب يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون بسم الله الرحمن الرحيم قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد
فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف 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 من فوقهم واتاهم العذاب واتاهم العذاب واتاهم العذاب واتاهم العذاب واتاهم العذاب من فوقهم واتاهم العذاب واتاهم العذاب واتاهم العذاب واتاهم العذاب فخر عليهم السقف من فوقهم واتاهم العذاب واتاهم العذاب واتاهم العذاب واتاهم العذاب واتاهم العذاب من حيث لا يشعرون واتاهم العذاب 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 من حيث لا يشعرون بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا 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 بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا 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 فأغشيناهم فهم لا يبصرون فأغشيناهم فهم لا يبصرون فأغشيناهم فهم لا
يبصرون أغشيناهم فهم لا يبصرون جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا أغشيناهم فهم لا يبصرون بسم الله الرحمن الرحيم وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع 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 فرعون وقومه وما كانوا يعرشون بسم الله الرحمن الرحيم فدمرناها تدميرا فدمرناها تدميرا بسم الله الرحمن الرحيم فدمرناهم تدميرا فدمرناهم تدميرا